خلاص زهقتوا من الطرق التقليدية للجلاش اللي بنعملها كل سنة، عايزين تعملوا طرق جديدة ومبتكرة ويكون فيها فكرة حلوة كده وبسيطة في نفس الوقت وسهلة جدًا، وتقدر تشرّفكم كده على السفرة بتاعتكم في رمضان وأيام العادية كمان، وتكون سهلة كده وطعمها لذيذ. يالّا بينا نسمي بسم الله ونشوف طريقة النهارده بإذن الله هتعجبكم أوي. بس لو شفتوها كده وعجبتكم ما تنسوش تعملوا لايك حلوين، واشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتوش، وكومنت قمر زيكم، وشير كتير لكل حبايبكم عشان قناتنا كده تكبر بيكم. يالّا بينا نشوف الطريقة بتاعتنا. أول حاجة هنبدأ بيها تعصيج اللحمة. هنيجي بقى في طاسة كده سخنة وننزل فيها ب4 معالق من الزيت، وهُم يسخنوا جدًا ننزل عليهم على طول بالنُص كيلو لحمة مفرومة لغاية ما لونها يدبل معايا كده ويتغيّر، وبعد كده هانزل عليهم ببصلتين مفرومين ناعم، وهابتدي أقلّبها كده لغاية ما البصلة تدبل برضه، وبعد كده حلوين. عايزة أقول لكم برضه تقدروا الكمية اللي أنا عاملة عليها نُص كيلو دي تضاعفوا الكمية وتضاعفوا التوابل وتضاعفوا البصل وأي حاجة، يعني لو حبيتوا تزوّدوا كمية أكبر من كده. ولمّا البصلة تدبل كده نبدأ ننزل بالتوابل بتاعتنا. معايا نُص معلقة من الفلفل الأسود، وربع معلقة من الشطة، ونُص معلقة من التوم البودر والبصل بودر، ونُص معلقة من الملح، وتبتدوا كده تقلّبوا كل التوابل كويس جدًا مع اللحمة، وكمان ننزل عليهم بفص توم واحد مفروم ناعم، وطبعًا ده مفرزنينه برضه. عايزة أقول لكم الحاجات دي بتسهّل علينا الوقفة في المطبخ والله لمّا نكون مستعجلين، يعني ما تستهونوش بأي تفريزات تعملوها قبل رمضان، وفي أي وقت في السنة، يعني مش لازم في رمضان يعني بس اللي نفرزن ليه، لأ في كل وقت بتوفّر عليكِ وقت ومجهود طبعًا. وآخر خطوة خالص بانزل بقى بالفلفل سواء فلفل ألوان أو فلفل أخضر. طبعًا أنا كنت برضه مفرزنة فلفل أخضر بيسهّل عليكِ جدًا. طلّعت كده حوالي فلفلتين كده مفرومين، وطبعًا متقطّعين تقطيع كبير شوية مش عايزاهم الصغير أوي، وبدأت أنزل بيهم كده وهُم لسه متلجين يعني، ويبدأوا يفكوا على النار على طول، ما تسيبيهمش يفكوا برّه، لازم ينزل على طول في الزيت أو في الطاسة بتاعتِك، وتقلّبي كل الكلام ده دقيقتين كده، وتكون العصاج بتاعتِك جاهزة تقدري تطفي عليها وتسيبيها تهدى بقى، ونحضّر الجلاش بتاعنا. يالّا بقى نشوف هنعمل إيه. أول حاجة جبت لفة جلاش كده وتبدأوا تفردوها وناخد طبقة واحدة بس كده. وعايزة أقول لكم ما تبقوش تشيلوا الورقة اللي تحت دي، اللي بتبقى جاية تحت الجلاش، عشان هنبتدي نلف فيها الجلاش برضه عشان ما ينشفش معانا وإحنا بنشتغل فيه. وهتبدأوا تجيبوا القطاعة بتاعتكم كده وتبدأوا تجيبوا سكينة حامية كده وتقطعوا الجلاش. هنقطعه على 4، يعني هاقطع الجزء الأول كده سيور بالطول كده زي السمبوسك، وهنبتدي ناخد المقاس ده في كل واحدة، يعني نحط اللي إحنا قطعناها كده ونحط عليها الجديدة عشان نحاول على قدر الإمكان كده نساويها. وطبعًا ساعات في ورق كده بيبقى كبير وفي ورق صغير، يعني ممكن يطلع معاكِ الورق مضبوط، وساعات في واحداية بس كده اللي ما تطلعش مضبوطة، بس مش هتفرق خالص في الوصفة بتاعة النهارده، ونجهّزهم على جنب. بعد كده جبت كوباية من السمنة كده وسخّنتها كده، وأول ما بدأت تهدى شوية نزلت عليها بمعلقة صغيرة من البيكنج باودر. عايزة أقول لكم مكون البيكنج باودر ده أمّا بتضيفوه لأي بقى جلاش بتعملوه، عايزة أقول لكم بيدّي توريقة حلوة جدًا، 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 يعني مش هتندموا على الطريقة دي، حلوة، حلوة يعني، وهتعتمدوها بإذن الله. وبعد كده أمّا ندوّبه حلو، نبدأ بقى نجيب الفرشة بتاعتنا ونجيب الجلاش بتاعنا وندهنه كده دهنة بسيطة من فوق، وتجيبوا كده بولة صغيرة كده وتبدأوا ترصوا زي ما هاقول لكم كده بالضبط. يعني هنحط زي رسمة الوردة كده، يعني نحاول داير ما يدور كده نوزّع الجلاش بتاعنا كده لغاية ما ياخد شكل الوردة من ال4 أجناب، وبعد كده هنشوف هنعمل إيه. عايزة أقول لكم الطريقة دي حلوة جدًا وسهلة وبتوفّر عليكم وقفة، وفي كتير، كتير يعني أمّا ييجوا يعملوا جلاش يعني ما بيفلحش معاهم أو بيلزق في الصينية أو أي حاجة. عايزة أقول لكم الطريقة دي هتعجبكم جدًا وسهلة ومبتكرة يعني، وشيك كمان أوي، أوي يعني في التقديم. زي ما أنتم شايفين كده البولة كده ما عادش باينة خالص إزاي، يعني تحطّوا كده كل واحدة عكس التانية لغاية ما تقفّلوا البولة. ونجيب بقى اللحمة بتاعتنا اللي إحنا لسه عاملينها كده هدِت طبعًا أهي، حطيتها بقى في طبق كده، وهابتدي آخد كمية كده مناسبة وأفردها كده من تحت. عايزة أقول لكم ممكن ما تحشوهاش لحمة مفرومة، ممكن نحشيها جبن، وممكن نحشيها لحمة مفرومة على جبن، وممكن نحشيها كمان شاورما. اللي أنتم محتاجينه واللي أنتم عايزينه واللي متوفر عندكم تقدروا تحشوه. زي ما أنتم شايفين كده بالشكل كده، ونبتدي نجيب ورقة، ورقة ونقفّلها على بعضها، يعني الورقة الواحدة بس نجيبها شمال ويمين ونقفلها، ونجيب التانية على طول ونقفّلها زيّها، لغاية ما تخلّصي الكمية وتضغطيها كده وتبدئي تشيليها. هاورّيكم واحدة كمان. جيبوا كده زي ما أنتم شايفين كده بالطول كده وتقسّموها على 4، أو الورق عندكم كبير ممكن تقسّموها على 5 يعني ما فيش مشكلة،
تدهنوا بس أهم حاجة دهنة السمنة دي، عشان دي اللي بتخلّيها تورّق معاكم كده وتبقى مقرمشة جدًا. وعايزة أقول لكم لو الورق برضه عندكم ورق ساعات بييجي متقطّع كده أو أنتم بتقطّعوا في حتت كده اتهرّدت معاكم، ما تقلقوش خالص تقدروا تحطّوها وتحطّوا سمنة كده وتحطّوا القطع المهرّدة دي، يعني ما بنرميش أي حاجة خالص، وتكمّلوا برضه لَف عادي وتحشوها وتقفّلوها تقفيل حلو، وأهم حاجة تضغطوها قبل ما تطلّعوها من البولة. بعد كده نجيب صينية كده حلوة ونبتدي ندهنها دهنة سمنة حلوة كده عشان تاخد معانا يعني قرمشة كده من تحت وتبقى لونها دهبي كده وجميل. وبعد كده هارُص كل الكمية اللي أنا عملتها، وهابتدي أجيب سمنة كده، وأهم حاجة ما تنسوش تدهنوا الوش بتاعها كويس أوي، عشان يدّيكِ اللون الدهبي برضه من فوق، ما يبقاش آخدة وش من تحت ومن فوق لأ. وهاسيبها على جنب وهابتدي أشتغل في الصينية التانية، وهاعمل نفس اللي عملته في الصينية الأولى. وفي الفترة دي وأنا باجهّز الصواني كده فتحت على الفرن حوالي 10 دقايق كده عشان يسخن جدًا، لازم يدخل الجلاش والفرن سخن جدًا. أنا مولعاه على درجة حرارة 180 في الرف الوسط، وبكده جهزت الفرن بتاعي وأقدر أدخّل الصينيتين كده على طول، وأسيبهم كده حوالي 10 دقايق في الفرن، ما اجيش جنبهم خالص لغاية ما ينشفوا كده ويشدوا نفسهم شوية. عايزة أقول لكم الطريقة دي اللي بتخلّي معايا الجلاش يورّق كده ويطلع مقرمش في الآخر. وانتبهوا للنقطة دي بالذات، لإن ساعات الجلاش بتاعنا بيبقى إيه، آآ طري جدًا ومش حلو وما فيهوش أي قرمشة. وفي الفترة دي بقى أنا جهّزت نُص كوباية من الحليب، وهانزل عليها بمعلقة صغيرة من البيكنج باودر، والبيكنج باودر عامل أساسي في الجلاش بتاعنا النهارده. وكمان هانزل عليهم ببيضاية واحدة، وهانزل كمان برشة ملح وفلفل أسود. وبكده اللبن بتاعي أو الحليب اللي هابتدي أسقي بيه الجلاش بتاعي جاهز. بعد زي ما أنتم شايفين كده الجلاش ما شاء الله أخد لون كده دهبي خفيف كده من تحت وشد نفسه، هابتدي أنزّل بقى الحليب اللي إحنا عملناه بالبيض بالبيكنج باودر والملح والفلفل الأسود. عايزة أقول لكم خلطة كده تحفة، وتسقوا بيها كده إيه الجلاش بتاعكم كويس أوي، وتحاولوا كده تقلبوا الصينية شمال ويمين كده عشان الجلاش يتشرب الحليب، وده بيخلّي الجلاش كده طري من جوّه. وبعد كده هارجّعه تاني الفرن، واللي عملته في الصينية الأولى برضه هاعمله في الصينية التانية وهادخّلهم الفرن. بيقعد معايا قد إيه في الفرن يا شيماء؟ عايزة أقول لكم بيقعد نُص ساعة أو 25 دقيقة لو أنتم الفرن بتاعكم شديد أوي. وبرضه تحاولوا تبُصّوا عليه يعني ده كل ده في الرف اللي في النُص، شغّال فرن من تحت بس. وبعد ما يطلع بقى نُص ساعة عايزة أقول لكم باسيبه دقيقتين كده على الرخامة يهدى، ما تحاولوش تطلّعوه أول ما يطلع على طول، لإن لسه بيبقى ماسك من تحت. أول ما يعدّي دقيقتين كده ويهدى الصينية شوية معاكم، تبدأوا كده تشيلوها كده بالspatula بتاعتكم، هتبدأ تطلع معاكم بكل سهولة. شايفين منظرها عامل إزاي؟ سامعين طبعًا صوت القرمشة؟ عايزة أقول لكم خطيرة، يعني هتشرّفكم كده في أي عزومة كده لو عملتوا الصينية دي كده في وسط كده الأكلات بتاعتكم. عايزة أقول لكم هتشرّفكم جدًا، وطعمها حلو، وتقدروا تقدّموها بكل سهولة، وتقدروا تمسكوها كده وتاكلوها ما تفرفتش معاكم وتطلع قطعة واحدة، وما تفشلش معاكم من أول مرّة بإذن الله تطلع حلوة. وعايزة أقول لكم تستاهل مليون لايك. وشايفين شكلها عامل إزاي؟ آخدة بقى لون دهبي من تحت ومن فوق، حاجة كده عظمة ولا كلمة يعني. عايزة أقول لكم بإذن الله تجربوها ولازم تجربوها، وصفة حلوة يعني هتعجبكم أوي. عايزة أقول لكم شايفين مورقة إزاي من جوّه ومقرمشة إزاي من برّه وطرية في نفس الوقت من جوّه، بسبب الحليب والبيكنج باودر والبيض بيخلّوها هشة من الداخل. يعني شكلها ما شاء الله يشرّفكم كده على سفرتكم بإذن الله، وأكيد الشكل الجديد ده هيعجبكم وتقدروا تضيفوه على أي سفرة بقى، مش لازم في رمضان أو في رمضان. عايزة أقول لكم تقدروا تمسكوا القطعة كده وتقدروا تاكلوا منها، ما فيش أي بقى إيه، تيجي تشيلي القطعة كده يُقع بقى اللحمة المفرومة منِّك أو أي الكلام ده، اللي بيشتكوا منه بنوتات كتير أمّا بييجوا يعملوا جلاش وما بيطلعش معاهم الخلطة كده مضبوطة. بيتهيأ لي يعني الطريقة دي حلوة جدًا وهتعجبكم وسهلة كمان وما فيهاش أي صعوبة يعني. وعايزة كمان أشكر كل اللي مكملين معايا الفيديو لغاية دلوقتي، شكرًا جدًا ليكم إن أنتم مكملين الفيديو للنهاية. ويا رب يكون الوصفة بتاعتي عجبتكم وتكون جديدة كده وسهلة، وبإذن الله أمّا تجربوها تعجبكم جدًا. ما تنسونيش بقى أكيد بقى أمّا تجربوها وتعجبكم بإذن الله، ما تنسوش تكتبوا لي تعليق وتقولوا لي التجربة بتاعتكم عاملة إزاي. واللايك بتاعكم الحلو أكيد ده بيفرق معايا وبيشجعني أعمل لكم فيديوهات كتيرة جديدة بأفكار جديدة. وبكده الفيديو بتاعنا خلص. عايزة أقول لكم كل سنة وأنتم طيبين، ويا رب يكون الفيديو عجبكم ويكون خفيف وظريف كده على قلوبكم. واستنوني في فيديو جديد، ومع السلامة.